بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح ندير معكم طمينه كما راكم تشوفوا، طمينه بشكل جديد، طمينه تاع المقله. ان شاء الله اليوم تشوفوني كيف نديرها، ديروها سهلة ماهله وراهي يعني علامة. نتمنى هذا المولد النبوي الشريف اللي راه علينا يتعاد علينا بالصحة والستر، وكل عام وانتم بخير. نبداو على بركة الله. كما اليوم راح ندير غرفيه ونص، هذا الغرفيه ونزيد معاها نص الغرفيه ونديرها في المقله دروك، وندير معاهم كاس نتاع زيت نتاع شاي. راكم تشوفوا كاس تاع لاتاي نعمرها زيت ونديروه في المقله، وهذا هو نص الغرفيه نزيدوه مع الغرفيه اللي درناها في الاول. بعد ما درناها في المقله كما راكم تشوفوا نزيدوا عليه كاس تاع الزيت ونبداو نحركوا فيها كما هاك بالعقل حتى نحمروها كامل. نخدمها ونوريها معكم. على فكرة ما ديروهاش قهويه، ديروها صفرة فاتحة باه تجي شابه. في بعض المناطق يديروها كما هكا. جات بهذا اللون كما راكم تشوفوا فيه. قليتها دروك نوجد العسل اللي راني مطيباته، نسخنه ونبدا معاكم نكمل الكيفية. بعد ما خدمت الطمينه تاعي تاع المقله كما راكم تشوفوا دروك راني موجده غرفيه تاع عسل. كما قلت لكم راني درت غرفيه ونص نتاع سميد، غرفيه ونص تاع سميد متوسط، ما هو حرش ما هو رطب، لانها يعني راها غادي تقلى تجي فيها داك الملمس الحرش الشباب، يعني تجي مدشه الله الله عليها. دروك نبداو نديرو فيها في العسل. العسل على فكرة درت انا طيبت يعني كمية شوية مليحة، طيبت كيلو درت فيه ريتله ونص تاع ماء، ودرت القرفه ودرت حجره نتاع شب صغيرة وخليتها تطبخ. لما تبداي تخليها على نار هادية شوية، تخليه يطبخ مليح، ساعة ساعة تحركيه. كي ديري المغرف تاعك وتخليها تبرد وتشوفي العسل هذاك ثقل لما برد، عرفي بلي العسل تاعك وجد، ماشي فهم يعني حكم لك واحد الوقت شوية مليح. المهم دروك ندير العسل على بركة الله كيما هاك. العسل راني محمياته باش الطمينه تاعي تطرى وما تقعدش قاصحة بما انها راهي مقلية. نكملها ونوجدها في صحن التقديم، تشوفوها كي تجي دايرة ان شاء الله. كملوها في هذا الوقت نبداو نعمروا فيها في الطبسين تاعنا على هذا الشكل. رانا خليناها انتفخت شوية باش تقبض الشكل نتاعها، تحكم الشكل نتاعها اللي رانا باغينه. كملوا معكم نعمروا الطبسي تاعنا ونفوتوا معكم. راكم تشوفوا الطمينه نتاعنا كيف جات دايرة، جات هايلة. على فكرة الاخت اللي تجيها ناشفة ولا تزيدها العسل عادي، تزينها على كيما تحب هي. انا زينتها على هذه الطريقة، نتمنى تعجبكم. ونتمنى هذا المولد النبوي الشريف ينعاد علينا بالصحة والستر. فذكر انما الذكرى تنفع المؤمنين. وحنا هذه الاشياء رانا نديرو فيها فقط باش نساهموا، باش نفكروا الدراري والاطفال الصغار هادو باللي كاين نبي اسمه محمد صلى الله عليه وسلم ولد في هذا اليوم المبارك. مع السلامة وعواشركم مبروكين. مع السلامة.